حنا غير كندعاو معاك. يعني كي كيقولوا اليد قصيرة والعين بصيره، ما قادرينش. فيعني بالدعاء يقدر ربي، يعني الدعاء يقدروا الدعاء يوصلوه احسن من داك الفلوس. وفدابا خديجة مسكينه كطلب وكتناشد الصراحه، شحال من فيديو دارت، الرسالة وصلت، الناس شافوها. وواحد السيد البارح شافها من ما عرفتش السعودية ولا من الامارات، وقال لهم كل شيء جا كيكتب لي ساعد هشام ساعد هشام. فكنتمنى من داك السيد انه معروف عليه كيساعد الناس، كنتمنى انه يصيفط هذا القدر هذا لهشام ويمشي يتعالج، لانه ما كيتسناو la CNSS غير باش ينقصوا لها الثمن، لان العملية بلا la CNSS راه غالية بزاف. كتعرفوا اوروبا خوتي، غير باش يشد الطيارة راها هي وما لونها فيها بزاف. يا ربي تجيب له شي محسن من شي بلاد ولا من المغرب، راه كاينين محسنين بزاف، ولو غير تفارضوا غير خمسة يقدروا يديروا له هذه العملية مسكين، ويبقى بالحياة ويشوف تا هو وليداتو وليدات وليداتو. وخوتي دعواتكم معاه بالشفاء العاجل من داخل العناية المركزة، ويخرج منها مسكين سالم غانم بصحيحته يا ربي وعلى رجليه.